الآب أعظم منه، وهو هو الذي يعطيه القدرة. صفات الآب هي موجودة في صفات الابن، نفس صفات الآب هي موجودة بالروح القدس. اسمع يا أستاذي الفاضل، اسمع. الابن ليس الآب، والروح القدس ليست الآب. كل واحد، الآب ليست الابن، والابن ليست روح القدس، بس الثلاثة كل واحد عنده نفس القدرة. اعطني دليل على أن الله الآب ويسوع هم واحد. اعطني دليل من الكتاب المقدس أنهم واحد. أنا أقول لك أن الله في الله الآب يقول أنه الله القدير ويقرها علانية، يقول أن الله القدير. أما يسوع فيقول في يوحنا 5:19 يقول: فقال يسوع لهم: الحق الحق أقول لكم، لا يقدر الابن أن يعمل من نفسه شيئا إلا ما ينظر الآب يعمل، لأن مهما عمل ذاك فهذا يعمل الابن كذلك. إذن الابن هو اللي هو الأقنوم الثاني، الابن اللي هو الأقنوم الثاني يقول أنه لا يقدر أن يفعل من نفسه شيئا، فكيف يكون الابن إله حقيقي مع الله الآب؟ إذا أنت مصر على أن يسوع هو إله مع الآب فإنك تشرك بالله، تشرك إله آخر مع الله الآب. أنا لم أشرك بالله حبيبي. أنت تقول لي يسوع إله، فكيف تشرك؟ الله الآب يقول إنه الله الحقيقي. إله حبيبي، يسوع المسيح هو نفسه الله. نحن نقول لك الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. لماذا تجسد يسوع؟ لماذا تجسد الابن في يسوع؟ نعم. لماذا تجسد الابن في يسوع؟ لماذا تجسد؟ حتى يفهم الإنسان ما معنى كلمة الله، حتى يشرح للناس كلمة الله. لا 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 لا، هذا خطأ. أعطني دليل. أعطني نص من الكتاب المقدس يقول فيه يسوع: أنا تجسدت لكي أعرفكم ما هو الله. شو معنى في البدء كانت كلمة؟ شو معناتها يعني؟ في البدء كانت كلمة، هذا ليس دليل في الكلمة. إذن الكلمة هو الله. الله بالعالم كان تفهم كلمة الله هي كلمة. هل الكلمة هو الله؟ نعم. إذن فالنص سوف يصبح: في بدء كان الله، وكان الله مع الله، وكان الله. فهل هذا معقول؟ محدود. طالما أنت مفهومك محدود بدك تفسر الآية حسب مفهومك، لأن الله بولس اسمع بولس يقول: إذن الإيمان بالخبر، والخبر بكلمة الله، وفي ترجمة أخرى بكلمة المسيح. إذن يجب الإيمان أن يكون بنصوص قطعية من الكتاب المقدس. أين تكلم يسوع على أنه تجسد، على أن الابن تجسد فيه؟ نعم. قلت لك: أين تكلم يسوع على أنه تجسد الابن الأقنوم الثاني تجسد في جسد يسوع؟ أين هو الدليل من الكتاب المقدس؟ أين قال يسوع هذا؟ ماذا قال يسوع؟ أين قال يسوع أنه تجسد إله الأقنوم الثاني تجسد في يسوع؟ أين نجد هذا من الكتاب المقدس؟ عندما تكلم الملاك مع مريم العذراء قال: سوف تحبلين وتلدين ولدا ويكون ابن الله. هل ابن الله تعني أنه إله؟ فاليهود كانوا أبناء الله، وهناك نصوص عديدة في العهد القديم تقول أن هناك أبناء كثيرون لله. لا كثيرون. فهل بنوة المسيح لله تجعله إله؟ سوف أعطيك الدليل من الكتاب المقدس. في المزمور الرب يقول لداود: أنت ابني وأنا اليوم ولدتك. وهناك نص آخر يقول: طوبى لصانع السلام لأنهم أبناء الله يدعون. في يوحنا الإصحاح الأول يقول: الذين يؤمنون باسمه فقد مكنهم أن يصيروا أبناء الله. إذن بنوة الله لا تجعل منه إله. هل عندك دليل آخر على ألوهية المسيح؟ نقول ابن الله ليست معناه إنه ابن بالجسد، إنه ابن مثل نقول أنت ابن فلان أو ابن فلان. أنت على حسب إيمانك
أنت على حسب إيمانك المسيحي فإنك ابن لله، فالمسيحيين واليهود يقولون نحن أبناء الله. إذن هل أنتم آلهة؟ هل أنتم آلهة؟ حبيبي هذا فكر إسلامي. نحن وقت نقول يسوع المسيح ابن الله معناه هو روح وكلمة الله. هو أين قال يسوع أنه كلمة الله يا أستاذي الفاضل؟ أين قال يسوع أنه كلمة الله؟ أين قال يسوع المسيح أنا كلمة الله؟ عندما يقول كن ويكون. يسوع المسيح كل شيء كان يكون بنفسه. كان يطلب من المريض يقول له أحمل فراشك وأمشي. كل ما فعله يسوع، كل ما فعله يسوع فهو من عند الآب. يسوع يقول كل شيء دفع إلي من الآب، الآب هو الذي أعطاه السلطان. فأنا جئتك بنصوص أن الله الآب هو الذي يعطي القدرة ليسوع. فهل من الممكن أن يكون إله مثل يسوع أنه يستعين بإله آخر؟ يسوع المسيح لم يطلب بشهود آخر. يسوع المسيح كان يشفي باسمه هو. أعطيني دليل، أعطيني نص من الكتاب، أعطيني نص من الكتاب المقدس في هذا الكلام. نص من الكتاب المقدس يقول لك اسمع يا إسرائيل الرب إلهك رب واحد. نعم أنا إذا يسوع يقر ويعلن أن الله هو إله واحد، فهذا يناقض عقيدتك أنت الآن. هل أنت الآن خرجت من الدين المسيحي؟ من هو ذا الإله الواحد؟ يسوع يقول للناس اسمع يا إسرائيل الله إله واحد. هذه نعم واحد. نعم. بولس الرسول أيضا يوضح في روميو 29:3 ويقول الله واحد. الله واحد نعم. الله الآب هو الله الآب هو إله واحد. الله الآب هو إله واحد. نعم أنا متفق معك. فكيف يكون يسوع إله مع آب؟ رسالة يعقوب 2:16 يقول لك أنتم تؤمنون أن الله واحد حسنا تفعلون. يعني جميعا نقول من هو واحد. من هو هذا الله الواحد؟ من هو هذا الله الواحد؟ من هو؟ الله هو خالق كل شيء. من هو؟ هل يسوع أعلن عن الإله الحقيقي؟ هل يسوع أعلن عن الإله الحقيقي؟ لا بعد. هل يسوع أعلن وقال بصراحة وأخبر عن وجود إله حقيقي؟ نعم في إنجيل يوحنا في إنجيل متى 28:16 قال اذهبوا وعمدوهم باسم الآب والابن والروح القدس. ليس اسماء. هذا نص داخلي يا أخي، هذا نص محرف. أنا أعطيك أنا أريد نص الأصلي. وين هو نص الأصلي كان أقدر أعتمده بدالك حبيبي؟ أنا أسألك أين هو أصل الكتاب المقدس؟ الأصل مفقود، وهذا باعتراف الآباء أن أصل الكتاب المقدس هو أصل مفقود. هناك بعض مخطوطات فقط يا أستاذي الفاضل. أخي العزيز أنت لما تقول لي شيء محرف مش لما يكون عندك شيء أصلي تجي تقول هذا شيء محرف. أنا الآن لا أتكلم. أنت تخرج على الموضوع. أنا لا أتكلم عن تحريفات الكتاب المقدس. أنت تقول هذا محرف حبيبي. ليس هناك أصل الكتاب، الأصل مفقود، وهذا باعتراف جميع الآباء أن أصل الكتاب المقدس مفقود. أنا أتكلم معك مع الترجمة اللي عندك أنت الآن. معلش حبيبي أنا أجي حسب عقليتك أجي معك. من اللي حرفه ومن اللي لغاه ومن اللي سواه؟ أعطيني. أنا أسألك هذا السؤال موجه لك. من حرف الكتاب المقدس؟ كتاب أصلي. أنت تقول لي محرف. لما تقول لي محرف أنت تثبت إنه فلان شخص في فلان عام في فلان سنة حرف الكتاب كان مكتوب هيك صار هيك. المفروض أنت تجيب لي السنة والشخص اللي حرف. أنا كتابي أقول لك هو من 2000 سنة هو نفس الكتاب. أعطيني الدليل. الدليل موجود. هذا هو الكتاب. أعطيني السند للكتاب المقدس. يعني هو هذا موجود بيدين العالم كله بلغات ولهجات العالم كله مكتوب نفس الكلام ونفس المعنى. لو في أي تحريف أو أي شيء كان موجود في كل دولة أو كل عالم مكتوب الكتاب المقدس بشيء معين. اسمع لكي لا نشتت الحوار. بارك الله في الحوار. أنا الآن أسألك في الكتاب الذي بين أيديك الآن
أنا أسألك في الكتاب الذي بين أيديك الآن، هل أعلن يسوع من هو الإله الحقيقي؟ هل يسوع أعلن من هو الإله الحقيقي؟ الآب والابن وروح القدس. أنا أسألك أنت تسمعني؟ سامعك حبيبي سامعك. يسوع يقول: وهذه الحياة الأبدية أن يعرفوك أنت الإله الحقيقي وحدك ويسوع المسيح الذي أرسلته. إذن يسوع يقر صراحة وعلانية أن الإله الحقيقي هو الله الآب، وأن يسوع هو مرسل من عند الآب. وأيضا بولس يقول في تيموثاوس الأولى، رسالة تيموثاوس الأولى إصحاح 2 والعدد 5 يقول: لأن الله واحد ويسوع وسيط. الله واحد ويسوع وسيط. وين مكتوب الله لأنه وسيط؟ أعطيني الآية اللي تقول الله وسيط. تيموثاوس الأولى الإصحاح 2 والعدد 5. لأنه يوجد، اسمع تيموثاوس. لكن أشكر الله لأننا نتعب في النهاية ونصل إلى راحته. إنه هو وسيط. اسمع النص. تيموثاوس الأولى الإصحاح 2 العدد 5 يقول: لأنه يوجد إله واحد ووسيط واحد بين الله والناس، الإنسان يسوع المسيح. أيوة. لأنه يوجد إله. طيب اسمع يا أستاذي الفاضل، أنا لم أكمل بعد. أنا سوف أوجه لك السؤال. النص يقول: لأنه يوجد إله واحد ووسيط واحد بين الله والناس، الإنسان يسوع المسيح. إذن عندنا شخصين، عندنا الله الواحد وعندنا يسوع المسيح. إذن من هو هذا الإله الواحد؟ أنت لا تفسر الآية حسب مفهومك أنت. الله نفسه نزل شيء. الآية واضحة عم توضح لك إنه ابن الإنسان يسوع المسيح هو الوسيط الوحيد اللي نزل ابن الإنسان ليشرح لك ويفهمك هذا الشيء. إذن ليس هو الإله الحقيقي، إذن يسوع ليس هو الله الحقيقي. هو نفسه نزل. كيف يكون يسوع هو الإله الحقيقي ويسوع يقول: أبي أعظم مني؟ يقول لأن هو ابن الإنسان موجود على الأرض، ابن السماوي. الآب الابن يقسم الآب لأنه هو موجود على الأرض. إذا أنت تشرك. إذا أنت الآن دخلت في الشرك. تقول الله الآب، الله الخالق السماوي هو إله، وتقول أن الابن هو إله. إذا أنت تشرك بالله. إذا لأن الآب والابن هما شخصين مختلفين. لأنه يوجد إله واحد. لأنه يوجد إله واحد ووسيط واحد بين الله والناس، الإنسان يسوع المسيح. إذن يسوع هو وسيط، هو مرسل من عند الله الحقيقي الذي جاء في يوحنا 17:3: وهذه الحياة الأبدية أن يعرفوك أنت الإله الحقيقي وحده ويسوع المسيح الذي أرسلته. إذن يسوع يخاطب الله الآب يقول له: أنت الإله الحقيقي وحدك ووحدك تفيد الكل، أنه وحده الإله الحقيقي ويسوع المسيح الذي أرسله الآب أرسل يسوع المسيح. إذن لا إله إلا الله الآب ويسوع رسول الآب. هل أنت متفق مع هذا الكلام؟ المسيح هو نفسه الله، ليس رسول. هو رسول وهو إله وهو نبي وهو ابن الإنسان. يا أستاذي الفاضل، أنت تقول كلام مسترسل بدون دليل. اعطيني الدليل على أن يسوع قال أنه هو الله. اعطيني دليل على أن يسوع قال بفمه صراحة أنه الله، علما أن عندما سأل رئيس الكهنة يسوع عن تعليمه وعن تلامذته قال: أنا كلمت الناس في المجمع وفي الهيكل وفي السر لم أتكلم بشيء. يسوع لم يتكلم بالسر في شيء.